لا تابع لمؤسسة ولا تابع لوزارة ولا تابع لاي جهة موجودة. البيت الثقافي العراقي التونسي تمويله من عندنا، من الهيئة التاسيسية، والتمويل ماله تمويل ليس كبير، متواضع، لكنه نعرف احنا كل زين، نعرف وين نحط ايدينا. يعني تمويل موجه. لذلك ما عندنا لا تنسيق مع وزارة الثقافة والاعلام، ولا عندنا تنسيق ويا الاتحاد، ولا عندنا تنسيق. وهدفنا هو ان، والله العظيم احنا هدفنا ان نبحث عن الاصوات المغيبة، لا اكثر ولا اقل. الناس اللي اصواتهم غير مغيبه اخذوا فرصتهم. بس كثيرين من الشعراء والادباء اللي هم احق لحد الان فرصتهم ما اخذوها، ونحن نعطيهم هذه الفرصة وبلا منيه وغصب، يعني غصبا علينا، لانه هم اساتذتنا. يعني انا اشوف احيانا اقرا قصيدة او اقرا قصة بالفيسبوك لشاعر ما اعرف، والله العظيم تشدني اكثر من قصيدة يروج لها في الاعلام ويروج لها، يعني هذا الاتجاه. لو كل الناس اتجهت، لو اصحاب الجمعيات، لو كلهم اتجهوا في هذا الاتجاه كان كل واحد اخذ فرصته.